السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار مواكبة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير وإعدادهم للامتحانات الوطنية، إيكوفاين كتقدم لكم درس في مادة الاقتصاد العام بعنوان لا بوليتيك مونيتير. هذا الدرس اللي كيتعتبر من أهم دروس السنة الثانية واللي غادي تلقاوه في مواضيع الامتحان الوطني. بالنسبة للفيديو الأول كنا هضرنا على لي زاكسيون ا اوبجيكتيف انترن اون كا دو سو ليكيديتي. دابا غنهضروا على هاد لي زاكسيون اون كا دو سور ليكيديتي. دابا غنشوفوا الحالة فاش كتكون عندنا الوفرة في السيولة. في هاد الحالة هاد الوفرة ديال السيولة تخلق لينا مشكل ديال ارتفاع في الأسعار أي التضخم. لذلك خاص البنك المغربي يدخل ويسحب الفائض الموجود في السيولة عبر مجموعة من الإجراءات. أولا غنشوفوا لي غوبريز دو ليكيديتي أ 7 جور، ولا ما يسمى باسترداد أو استرجاع السيولة لمدة 7 أيام. دوزيامون غوبريز دو ليكيديتي أ موان دو 7 جور، غنشوفوا استرجاع السيولة لمدة أقل من 7 أيام. ثلاثة غنشوفوا لي فاسيليتي دو ديبو دو ليكيديتي أ 24 اور، يعني تسهيلات إيداع لمدة 24 ساعة. غنشوفوا لي غوبريز أ بلوس دو 7 جور، يعني استرجاع السيولة لمدة تفوق 7 أيام. خمسة غنشوفوا لي سوابس دو شونج. في هذه الحالة غنهضروا على لي فونت دو دوفيز، يعني عملية مبادلة الصرف أو بيع العملة الأجنبية. وغنشوفوا لوبن ماركت فوندور فوند دي بون دو تريزور سور لو مارشي سكوندير، يعني غنهضروا على السوق المفتوح عبر بيع سندات الخزينة الصادرة في السوق الثانوية بالبورصة. وأخيرا غادي نشوفوا لا أوس دو تو دو لا ريزيرف اوبليغاتوار، يعني الرفع من نسبة الاحتياطي الإجباري. أول إجراء أساسي اللي كنشوفو أون كا دو سور ليكيديتي هما لي غوبريز دو ليكيديتي أ 7 جور، يعني استرجاع السيولة لمدة 7 أيام. C'est un mécanisme qui consiste à pomper de la liquidité du marché interbancaire. Ces reprises de liquidité se font sous forme de dépôts à terme rémunérés sur la base d'appels d'offres à taux variable. يعني الهدف من هذا الإجراء هو سحب السيولة الفائضة من السوق البنكي، وكيكون المبالغ النقدية ليسحب البنك المركزي على شكل ودائع مدتها أسبوع مدفوعة الأجر، يعني غيمونيغي بواحد لانتيغي، في إطار طلبات عروض أسبوعية بسعر فائدة متغير. بالنسبة للإجراء الثاني غنشوفوا لي غوبريز دو ليكيديتي أ موان دو 7 جور، يعني استرجاع السيولة لمدة أقل من 7 أيام. Ces reprises de liquidité se font sous forme de dépôt pour une durée inférieure à 7 jours. يعني المبالغ اللي غيسحبها البنك المركزي غادي تكون على شكل ودائع المدة ديالها تقل عن 7 أيام. بالنسبة للإجراء الثالث لي فاسيليتي دو ديبو دو ليكيديتي أ 24 اور، يعني تسهيلات إيداع لمدة 24 ساعة. Les banques à liquidité excédentaire peuvent présenter à Banque le Maghreb des demandes de placement au titre de la facilité de dépôt à 24 heures en indiquant les montants à placer. Ils sont assortis d'un taux d'intérêt inférieur de 100 points de base à celui des avances sur appel d'offres à 7 jours, soit 1% actuellement. هو إجراء كيدار بمبادرة من البنوك التجارية اللي عندها سيولة زائدة، وهو عبارة على واحد الإيداع المدة ديالو 24 ساعة بسعر فائدة قل ب 100 نقطة أساسية من سعر الفائدة الرئيسي اللي هو لوطو ديريكتور اللي هو 2%، يعني غيكون عندنا 1%. بالنسبة للإجراء الرابع غنشوفوا لي غوبريز أ بلوس دو 7 جور، يعني استرجاع السيولة لمدة تفوق 7 أيام. Ils ont pour objet de pomper des liquidités supplémentaires sur une durée supérieure à 7 jours. هاد العمليات داخلين في العمليات البعيدة المدى، الغرض منها هو سحب السيولة الزائدة لواحد المدة تفوق 7 أيام. بالنسبة للإجراء الخامس غادي نشوفوا لي swaps de change. Il consiste à vendre des devises au comptant contre des dirhams et simultanément les racheter à terme à une date
et à un taux de change prédéterminé. يعني لسحب السيولة الفائضة يقوم بنك المغرب في مرحلة أولى ببيع العملة الأجنبية يعني لا دوفيز نقدا c'est-à-dire au comptant مقابل شراء وسحب العملة المحلية يعني الدرهم بسعر الصرف الحالي اللي كاين في السوق على أساس أن يقوم بعكس العملية السابقة في مرحلة ثانية عبر الاتفاق على إعادة شراء العملة الأجنبية مقابل إعادة بيع الدرهم بسعر الصرف اللي غادي نتفقوا عليه من دابا. بالنسبة للإجراء الثالث غنهضروا على l'open market vendeur c'est-à-dire la vente des bons de trésor sur le marché secondaire. Banque le Maghreb agit sur le volume des liquidités bancaires par des ventes des bons de trésor sur le marché secondaire, ce qui permet de pomper des liquidités, réduisant ainsi le volume de la liquidité des banques. يعني هنا كنهضروا على السوق المفتوح اللي غادي يوقع فيها البيع ديال السندات الخزينة الصادرة في السوق الثانوي بالبورصة. كيدخل بنك المغرب وكيتحكم في الحجم ديال السيولة البنكية عبر بيع سندات الخزينة في السوق الثانوية للبورصة. هاد العملية كتمكن من سحب الفائض اللي كاين في السيولة تجنبا لأي ارتفاع في الأسعار. بالنسبة لآخر إجراء غنهضروا على la hausse du taux de la réserve obligatoire. La hausse du taux de la réserve permet aux banques de réduire la capacité des banques d'octroyer des crédits à l'économie. هنا كنهضروا على الرفع من نسبة الاحتياطي الإجباري. هاد العملية الهدف منها هو الرفع من الإيداعات ديال الأبناك التجارية لدى البنك المركزي. هاد العملية كتمكن من سحب الفائض ديال السيولة اللي كاين في السوق للحد من القدرة ديال الأبناك على إعطاء ومنح قروض للاقتصاد يعني للشركات والأسر. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وتدعمونا بلي لايك ديالكم. وإلا عندكم شي سؤال خليوه لينا في لي كومونتير.